Guys, we are rolling. Ooh, I like this better. It's official. هذا يمكن أول vlog إلنا بالكاميرا الجديدة. يعني الكاميرا خنفراشية. أنا ما علي، الكاميرا خنفراشية، وأني I hope I hope I hope I hope إنه الألوان تكون كلش حلوة إن شاء الله. تشيك هنا الألوان طبعا رأسا من ال app مالتها. الحلو بهاي الكاميرا بها app، so إنه I'm just here sitting وأطلع الكاميرا بهالطريقة. It's already letting me join الكاميرا. فأني عندي كاميرا، ما يحتاج تليفوني، اقدر استخدمه. Okay، الالوان مبينه تخبل، honestly الوان خرافيه، and honestly I'm so excited نجرب هالكاميرا، و I'm so excited اشوفكم حياتي اكثر وشوي اعرفكم شويه عن نفسي اكثر، لأن احس اني يعني انتوا تعرفوني بس ما تعرفون هواية مني. هسه اني راح اروح اجيب ماتشا. هذا فيديو تجريبي للكاميرا. انا سويت نفس الشيء بكاميرتي الاولى وما عجبتني الكاميرا مالت الكانون بالتصوير الفيديوهات. حبيت التصوير الفيديوهات بغير مكانات، وقمت احب انه اسوي اصلا تصوير فيديوهات بالتليفون اكثر مما اسوي بالكاميرا ذيك، لان ذيك الكاميرا تخبل للصور، بس مال انه فيديوهات وقعده وهيك ونسولف وهاي، nope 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 nope. والشغله الثانيه، like this is my favorite feature، انه تلحقني وين ما اروح، and I love this. This feature is amazing. وثاني شغلة، توني شيكت الالوان وما شاء الله الالوان كلش زينه، so I think اللي صار ويا الفيديو مالتي الاول اللي استخدمت بيه هذه الكاميرا، انتبهت انه اني مستخدمه ال light كلش قوي، فال light مسويني grey بالنسبة للكاميرا، والكاميرا ما عجبها شلون تسوي pick up للالوان مالت الميك اب، لان انا متعودة انه اصور بهذا ال light، so this is pretty good. ال light والالوان are good، بس اللي صار I think خطأ مني، ال light اللي استخدمته كلش كلش bright بحيث الكاميرا ما قدرت تسوي يعني catch إله I guess. But honestly أنا فرحانة بالموضوع، أنا كلش كلش فرحانة. أهم شيء إنه هي يعني دا تسوي the job. طبعا دا أمشي أني وخلت trackable على وجهي، هسه it's catching my face. بس إذا أروح عن اللي ورا، أجي من هالجهة، تروح وياي. So basically اللي صار هو اني هسه خلى ال mount magnetic، وهنا عندي فد شيء مغناطيسي، okay، فهاي اول شيء جربناه. لزمتها شوية مزعجة لان ما اعرف وين الزمها بالضبط، but صعبة شوية، بس يلا it's okay، نتعلم. والحلو انه هسه هيك trackable. خليني بالنص اكثر شيء. موضوع صعب اسوي فيلم بال downtown، اخاف لا احد يبوقني. والله I say this، أنا خايفة حاليا. Can I get one strawberry matcha? Strawberry matcha, what size? I'll do the large one. Large. Yes. That's it. You can tap it whenever ready. Thank Thank you. you so much. كنت اتمشى، كون انا مراية، دائما اجي اشوف مالتي ال outfit بيها، لابسه ال scrub. شوف الالوان شلونها هنا، لان صارت هسه شوي ليلة. هيك شكلها. راح اخبط، احسها كلها كريم. هسه شفت انا شو سواها، I was like oh my god، هاي كلها كريم، حقيقة كلها كريم. ما اعرف الالوان شلونها، especially هسه لان احنا صارت شويه ليل، فانا خايفه من الالوان. اكثر خوفي هو الالوان مالت والاصوات، لان هسه اكو هواي اصوات حولي، فما ادري شو راح تصير. طيبه الصغيره، ف I was like okay، بس المره عجبتني صدق. فالشي اللي يخوفني بال downtown الناس يبوقوني بأي طريقة، ما أدري ليش. يعني بس تبعوني، دا أحكي فد مربع قدام وجهي. شوفوا ليش أنا أخاف من ال downtown، شفتوا؟ ما أدري وين أروح هسه، وين أروح؟ شو أسوي؟ Honestly I'm chilling. Are you guys chilling؟ احنا we're chilling. Okay، مفكرة امشي، بس ما اعرف ايش راح اسوي، لان انا لازمة هنا المايك وهنا لازمة الكاميرا، فما ادري ايش راح اسوي بحالي، ما اعرف. شكل المايك هنا، انا احاول، ثواني. شكل. ما ندري اذا راح امشي راح يبين صوت المايك مو حلو لو لا، I don't know. الاول خلي اذبها بالزبالة. شنو رأينا؟ ال quality والبعد مالتكم يا guys. انا كلش اللي حابته بيها البعد، اقدر عندي مساحة كبيرة واحس تبين عندكم حلوة هيك شيء، وانا كلش مشوقة انه استخدم هيك كاميرا لان excuse me، يعني ال quality اولا تخبل، ثاني شيء I'm sorry، تتحرك ويا الكاميرا، so what more do I want؟ I think لان هسه صارت هاي الكاميرا مشهورة، احس الناس كلهم يعرفون انا لازمة كاميرا، which is so sad. وصدق ليلة الدنيا and I think it's performing pretty good، يعني لأن ليلة الأضوية مالت ال natural lights، so yeah. يعني ما صور، يعني ما مسوية فلوجات برا هواية لأن ما أحب أصور برا الناس، أخاف من الناس. عندي مشكلة صدق، أني أخاف من الناس، which is so so freaking weird. يعني أنا انتبهت هاي المشكلة صارت عندي I think من بعد ال high school، I think، يعني انه قمت مو اخاف من الناس بس ما يعجبني هواي شغلات. هاي حديد؟ no، that's not حديد. دور حديد، انا دور كفكم، ماكو حديد. يقولوا هذا حديد، مو حديد. That's so weird. قول هذا مو حديد. سيارتي حديد لو لا؟ خليني اتاكد ان سيارتي حديد لو لا. I don't know now، لان بعد اللي شفته منه كل شيء بعدين شكل حديد، I'm like ها، سيارتي حديد لو لا؟ It better be حديد. شكلت على السيارة. شفتوا السيارة؟ شكو ماكو، ما اعرف همين الصوت شلونه، ما ندري همين، الله اعلم، بس الله يدري اذا الصوت حلو لو لا. جتي سيارة كلها درج والعمارة مبينة حلوة. تعالوا نصعد ونسوي اكتشاف. أنا وين؟ أنا ما أدري. شوفوا عادة هذيك سيارتي، خلينا انزل احسن لي، مو مغامراتي توقف لهنا لان انا خفت. so هسه مفكرة افتح لكم ال night mode عمود نجربه. هذا لو light mode اتوقع ابدا ياخذ الوجه. yeah، احس like هو ما اعرف، يعني ما اخذ على وجهي، بس بعده ما اعرف. انتوا شفتوا فد شي تغير؟ انا ما شفت فد شي تغير، نفس الشيء ولا زالت تخبل حقيقة. It's performing really freaking good. يعني ما ادري شلون الالوان راح تكون بالضبط لحد ما اني استخدم الكاميرا. من اشتريت الكانون اتذكر اشتريتها عبالك بس للصور حقيقة، و I loved it. مو انا ما كرهتها، بس احس honestly للصور زينة بس غير الصور مو زينة، كلش مو زينة، وما قدرت اصور لكم فيديوهات. بس هاي انا هسه متاكده، لان حقيقه ال viewfinder يخبل كذا، راح استخدم هاي هوايه ومتاكده راح تشوفون فلوجات هوايه، حتى طلعاتي وصديقاتي احاول اني اسوي فلوجات هنا. But honestly I like it. الكاميرا did so freaking well. تصوير انا صورت هواية، مو صورت قليل، يعني snippets، and it's holding up، ويعني عادي، يعني احس، which I love. I'm so super excited انه اجرب هالكاميرا يعني بعد بغير فيديوهات. هذا كان الفيديو تجربتنا للكاميرا ال DJI. اتمنى عجبكم كل شيء and ان شاء الله اشوفكم بالفيديو الجاي. Bye guys، bye bye bye. شلون الصوت؟ قولوا لي، لان انا خلى المايك هنا، انا ما ادري هل هو زين لو لا، but I'm so excited. راح اروح هسه للبيت اسوي editing لهذا الفيديو وراح انزل لكم اياه، احاول اليوم لان I wanna be really really quick ويا الفيديوهات. But yeah، I'm super excited، وان شاء الله بعد وبعد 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 فيديوهات.